بغيتوا وصفه تكون سهلة ماهله وضربه في البناء، عليكم وعلى هذه الوصفة السهلة والمهله وتوجد في 10 دقائق. نجيبوا البصل ديالي، نحطوا المقلاة، نحطوه في المقلاة، نحطوا الزيت، الملح، الفلفل الاسود. بعد ما يدبل لي البصل نحطوا الدجاج ديالي. بعد ما نخليو الدجاج يطيب مليح مع البصل. كي يطيب الدجاج نحطوا التوابل اللي هي الفلفل الاسود، الكركم، الكوري، والثوم بودر والزنجبيل. وبعد ما يتخلط مليح التوابل مع الدجاج نحطوا الوحدة ديال yaourt nature ولا la crème fraîche ونخلطوهم و la sauce ديالنا يكون واجد. نجيبو حبات البطاطا ديالي، نقطعوهم مربعات، نحطوهم يطيبوا في الماء والملح والفلفل الاسود. وهنايا بعد ما طابوا البطاطا ديالي نحطو في الحشو ديالي الاول اللي طيبناه، نزيدو نحطو البطاطا كما راكم تشوفوا. بعد نجيبو 4 حبات من البيض، الملح، الفلفل الاسود والدبشه، نخلطوهم ونحطوهم مع البطاطا تاعي ونحطوهم في ال four باش يطيبوا البطاطا، عفوا، باش يطيب البيض لانه كلش راهو طايب. وهنايا الوصفة تاعي بعد ما وجدت كما راكم تشوفوا، كما راه موضح، يعني سهلة ماهله وتوجد ليه وتجيب بزاف بنينه وسريعة. ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم الوصفة تاع اليوم. ما تنساونيش ب les j'aime و les commentaires، متابعه و explore، والى الملتقى ان شاء الله في فيديو اخر.